أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما شاء الله. الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام ما شاء الله. كما كتب على الذين من قبلكم ما شاء الله. لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات ما من شاء الله. الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سالك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. माशाल्लाह, माशाल्लाह. बिल्कुल ईमान प्रोफेसर ताज़ा हो गया माशाल्लाह. अल्लाह ताला ने आपको इतनी खूबसूरत आवाज़ से जो है वो नवाजा है.